الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس، لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي. سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني، والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي. طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل، أسبح وأرتل للرب. استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك، ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك. قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقي، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان. وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك، وانتظر الرب. لأن نفسي عطشت إليك، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك
لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. يتراءى الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليخجل طالبو نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان،
سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ ظهري، اضطغر في روحي، اضطربت في قلبي، تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل، بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا، فقد فنيت روحي، لا تحجب وجهك عني، فأشابه الهابطين في الجبة، فلا سمع في الغدوات رحمتك، فإني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي، أنقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك، علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي، روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب، تحييني بحقك، تخرج من الشدة نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع مضايق نفسي، لأني أنا هو عبدك أنا. هللويا.
من اسمي ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، وانقذني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. هللويا. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة. قدموا للرب مجدا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعاد. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفرة. الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان. وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكان إلى الآبان. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رتلوا للرب يا جميع قدسيه، واعترفوا لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضا. وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الظهر. يا رب بمصرة أعطيت جمال قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا إليك. يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع، أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. ها
هل يعترفونك التراب أو يخبروا بحقك؟ سمع الرب فارحمني، الرب صار لي عونا. حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع الودعاء فيفرحون. عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا. طلبت إلى الرب فاستجابني، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكين عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها. فإن عيني الرب على الصديقين، وأذني مصغيتان إلى طلباتهم. وجه الرب ضد صانع الشر، ليمحوا من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحك القلب، ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين، ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم، وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم،
ومبغض الصديقون يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميعا متكلين عليه. لمن يتعطف على المسكين في يوم الشراء ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشفي نفسي لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء وقلبه يدمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم، بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يصار بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد. مبارك الرب إله إسرائيل من الأزل وإلى الأبد يكون. أحكمني يا رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش. يا رب نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي. لماذا أقصيتني ولم صلاة تسبيحات باكر من النهار المبارك أقدمها للمسيح ملكي وإلهي، وأرجو أن يغفر لي خطاياي من مزاميري. أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا. يا الله إلهي إليك أبكر، عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. ها
هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا، وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعادة. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف، وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته. يلهج نهارا وليلا، فيكون كالشجرة المغروسة على مجار المياه، التي تعطي ثمرها في حينه، وورقها لا ينتثر، وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون، ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض، فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة، ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الأبرار، أما طريق المنافقين ف وتفكرت الشعوب بالباطل. قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيح قائلين، لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم، والرب يستهزئ بهم، حينئذ
يكلمه بغضبه وبرجسه يرجفهم. أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدت، سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا، تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية، هللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق. عندما يتقض غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت هو ناصري مجدي ورافع راسي، بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري، فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخير؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب، أعطيت سرورا لقلب
ربي أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرسله الرم، أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرت نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم، ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديقين كما بترس المسرة كللتنا. هللويا. يا رب لا تبكتني بغضبك، ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي قد انزعجت جدا، وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت
من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الاسم لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما. لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها. من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب. أصنع الخلاص علانية، كلام الرب كلام نقي. فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر.
المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك؟ السالك بلا عيب في الطريق، والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرذول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباد. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكأسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال مساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي.
أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي تقدمت، فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. تحدثوا بمجد الله، والفلك يخبروا بعمل يديه، يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم، جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره، يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى